متابعه لا ما مسوي لهم. ما مسوي متابعه؟ لا، بس لاعبين اللي يعني بالدوري العراقي ولاعبين ويانا بالمنتخب وبالنادي، واكو لاعبين يعني من غير نادي، مثلا بالطلبه، بالجويه، بالزوراء، جماعتنا اصدقائي متابعهم اني. تشوف اخبارهم. ايه. بس كلاعبين عالميين ما متابع؟ لا ما متابع. ولا متابع اندية؟ ولا اندية ما متابع. ما مسوي متابعه؟ لا ما متابع. متابعاتك بس محليه؟ بس محليه ايه. اي شيء خارجي ما متابع؟ لا ماكو. اي احب، يعني احب اسمع شعر، احب اسمع طرب ريفي هيك، احب اسمع يعني. عشرت وياك صارت مستحيلة، مستحيلة وانا الممنون ما تقطع الجيم. ادور مضايع الولي يا ناس ادور. طلع لي والله مرات علي المنصوري، طبعا اوجه له تحية يعني. يطلع مقطع بس تعوفه، بس الاسم اللي يطلع لك وما تعوفه منه يا مقطع. لا احنا شوف مرات اكو ذول بالانستغرام ينشرون مثلا، ينشرون مقاطع مثلا رياضية، مال اغاني، مال شيء، مال شعراء. فانا بالبحث مو اسوي هذا اللي يطلع هاي بالبحث شايفه بالانستغرام، تظل تقلب، انا اظل اقلب اشوف مرات تطلع شعراء، مرات تطلع مال ميسي ورونالدو، هاي الاهداف الحلوة الرائعة انا باوع عليها اتابعها. جبت ميسي ورونالدو. ايه. ميسي. ميسي. اي والله صراحة يعني غير. شنو يسوي؟ لاعب يعني تشوفه يصنع من يعني المستحيل يسوي لك اياه بالمباراة. يعني المهارات اللي عنده تختلف. المهارات اللي يصنع لك الفارق باللعبة، يعني انا كلش يعني معجب بيه ومتابعة دائما اتابعه. بس الناس تشبهك برونالدو اكثر. شيف طويل انا. شيف طويل؟ فاليوم لعبه خسرانين بيها احنا. ايه. خسرنا بيها، ما يعني ما اقول لا نادي ولا منتخب، بس خسرنا بيها. زين. ايه، فرجعت للبيت قلت لهم شنو الوالدة وين شو ماكو؟ قالوا والله ضاجت وراحت يم جيراننا، طلعت ضاجت من اللعبة وطلعت يعني. ما كملت. ما بقت، هي ما بقت يعني ما كملت اللعبة، طلعت. وما رادت تشوفك من ما رادت تشوف اللعبة وضاجت هي وطلعت من حتى من انت رجعت ما رادت تشوف. لا رجعت انا، من رجعت انا هي جت قالت يمي والله ضجت ما شفت المباراة. اي والله. لعبات مرات اشوف مال الدوري العراقي اكثر شيء، يعني ارجع للبيت القى مثلا باديه مباراة على العراقية اتابعها يعني. ليش تتابع؟ تبي تشوف الفرق شلون يلعبون؟ لا بس ارجع للبيت يعني ما عندي شيء، يعني التليفون مو يعني 24 ساعة انا على التليفون، فقاعد يعني وقت فراغي اشوف المباراة يعني تطلع العراقية واشاهدها. الدوري الاوروبي ما تتابعه؟ ما تتابع الدوري الاوروبي؟ اتابع لعبات يعني مال اكثر شيء مال برشلونة، مال ريال، مال باريس سان جيرمان. غوارديولا وزيدان. غوارديولا وزيدان. لا زيدان. اختار زيدان. ايه. ليش اختار زيدان؟ انا احب زيدان من كان لاعب، انا يعني متابعه واحبه. لا ما اعرف اطبخ. ما تعرف اي شيء؟ ما اعرف اي شيء، بس احب اوقف بالمطبخ يعني امي الوالدة هيك يعني، بس ما اعرف اطبخ ولا مساعدها مرة؟ لا. وحتى ريوق ما تعرف تسوي؟ لا بس فيها والله جبار. عندي 5 اخوان، اكو 3 قدام ما متزوجين، واحد متزوج وواحد قدامه واثنين صغار، فذول يتزوجون. مغطين على الموضوع. اي مغطين. ناسي واهلي واقربائي واصدقائي، جمهورنا. والشرطة. طبعا هو جمهورنا الشرطة، يعني جمهورنا الشرطة. والله هي كانت.